আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি আবরাকাতু। আনা মুসলিম কুল্লা মুসলিম মুশ মুজমুত লেশ ফি ইহুদি নফর ওহেদ ফি মুশকিলা তানি ইহুদি জি মাবাদ বাদিন উদ্রুপ ফি তানি মুসলিম কান্টি লেশ আনা নফর মুসলিম কান্টি মাফিসি জি মাবাদ شنو مشكلة أنا نفر في قرآن في كلام مسلم قوية صح. أنا كلام سعودية حكومة محمد سلمان الدين. ليش أنت ما فيش كلام تاني نفر في يهودي أضرب تاني مسلم كانتي أنت سلمان ما فيش كلام اسكت ديما ليش أنت سعودية في واحد مشكلة في تاني مسلم يجي مع بعض صح. لكن انت سعودية في مشكلة والله. ليش تاني نفر يهودي يضرب سعودية تاني نفر مسلم في يضرب انت سعودية ما فيش كلام انت حكومة شنو فكر انت. انا مسلم بنغلاديشي في انت قاعد موجود ان شاء الله حتى باكستاني في قاعد صح عراق في قاعد في كل نفر مسلم كانتي في انت مع بعض قاعد. ليش انت سعودية مسلم ما فيش كلام شنو فكر مشارف والله. انا كل مسلم موت منا ما فيش مشكلة انت قاعد. يهودي نفر ليش قوية ما فيش يهودي قوية في قرآن في قوية منهم نفر مسلم صح. انا في ديما فكر والله في ديما مشاكل واجد. ليش سعودية حكومة سلمان الدين هو ما فيش كلام شنو فكر والله. انت شنو فكر انت ما فيش موت في موت صح. اي نفر في موت كل نفر موت صح. انت يهودي في مسلم يهودي في مشكل صح. بعدين انا مسلم في موت في ان شاء الله جنة في يهودي موت ما فيش جنة صح. انت نفر عرب صح. ليش انت سعودية والله ما فيش كلام. أنا أفكر هذه ما فيش كلام ليش أنت والله شنو كلام والله شنو كلام مشارف والله شنو كلام سعودية شنو فكر محمد سلمان الدين حكومة شنو فكر والله. مانا مسلم مش قوية صح. مانا قرآن مش مية صح. في قرآن قوية في قرآن كلام مسلم كانتي في قوية في فوس مسلم يا راجل ليش أنت ما فيش كلام. دورلي كل نفر مسلم يجي مع بعض بعدين اضرب يهودي انا نفر مسلم موت في جنة ان شاء الله. انا بنغلاديشي محمد هارون في قاعد ان شاء الله مسلم قاعد ديما في قاعد ان شاء الله. دورلي كل مسلم يجي مع بعض قاعد بعدين مسلم قوية ما فيش يهودي قوية مسلم في قوية. تعال كل نفر مع بعض ان شاء الله.